ملكة جمال كوالدتها ابنة وليد توفيق وجورجينا رزق، حديث الجمهور برفقة أشقائها والفنان برسالة حب لهم. لو عايزين تعرفوا كل الأخبار الجديدة تشتركوا في القناة، ولو عجبكم الخبر اوعوا بقى تنسوا الكومنت واللايك. أشعلت ابنة الفنان وليد توفيق وملكة الجمال جورجينا رزق نورهان وليد توفيق مواقع التواصل الاجتماعي بزورها، حيث ظهرت نورهان نسخة عن والدتها ملكة الجمال واللي ورثت منها جميع الملامح. ثم نشر الفنان اللبناني وليد توفيق على حسابه على موقع انستجرام صورة بتجمعه بوالديه نورهان والوليد من زوجة ملكة الجمال جورجينا رزق. كما ظهر في الصورة علي سلام ابن جورجينا من زوجها الأول، وكتب الفنان وليد على الصورة أحلى شيء بالدنيا العيلة. وبعد نشر الصورة نالت إعجاب المتابعين معلقين على جمال نورهان واللي ورثت جمال أمها.